عارف الإحساس اللي بيخليك تصحى الصبح تحس إنك مش عايز تقوم من السرير؟ مش كسل، لأ، هو وجع كده جواك، وجع مش عارف له سبب واضح، بس حاسس بيه في كل نفس. يمكن جسدك تعبان، يمكن قلبك موجوع من خذلان، من خسارة، أو من حد خذلك وإنت كنت شايفه أمان. ويمكن روحك خلاص زهقت من كتر التمثيل إنك بخير. النهاردة الحلقة دي ليك، لكل حد بيحارب في صمت، لكل حد بيضحك وهو من جوه بينهار، لكل قلب تايه ومش عارف يلاقي نفسه تاني. بس قبل ما تكمل عايزك تسأل نفسك سؤال بسيط: هو أنا ليه دايما بحاول أقاوم التعب بدل ما أفهمه؟ ليه كل مرة بتعب فيها بحس إني فاشل، مع إن ربنا قال: ولقد خلقنا الإنسان في كبد؟ يعني التعب جزء من الرحلة، بس المشكلة إننا بنعيشها لوحدنا وننسى إن ربنا بيقول في كل لحظة: إني معك. أنا مش جاي أقولك كل بخير ولا ما تتعبش، لأ، أنا جاي أقولك اتعب، بس اتعب صح. اتعب وانت ماسك في ربنا مش في الدنيا. خليك معايا النهاردة، مش هنحكي حكاية عادية. النهاردة هنفتح كنز، كنز لو لمسته حياتك مش هتفضل زي ما كانت. خليك معايا، لأن اللي جاي ممكن يكون بداية شفائك الحقيقي. عارف لما تيجي في يوم كده وتحس إنك خلاص، إنك وصلت للنقطة اللي مش قادر بعدها تعمل أي حاجة؟ كل حاجة حواليك بقت تقيلة، حتى الكلام بقى مجهود. تحس إنك بتسأل نفسك: هو أنا ليه بتعب كده؟ ليه دايما حاسس إن الدنيا ضدي؟ هو ربنا زعلان مني؟ ولا أنا اللي عملت حاجة غلط؟ بص، أول حاجة لازم تعرفها: التعب مش دايما عقاب. التعب ساعات بيكون تطهير مش عقاب. ربنا ممكن يمرنك بالألم علشان ينظف قلبك من الحاجات اللي بتأيدك. النبي صلى الله عليه وسلم أكتر واحد ربنا بيحبه، تعب واتظلم واتسخر منه واتطرد من بلده واتأذى من الناس اللي كان بيحبهم، ومع كده كان دايما يقول: إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي. يعني يا رب، طالما انت راضي عني خلاص، أنا تمام. شفت الجمال؟ هو ده المعنى اللي ممكن يغير حياتك كلها، إنك تفهم إن الألم مش دايما ضدك. الألم ممكن يكون في صفك، بيشكلك من جديد وبيقويك أكتر من اللي كنت عليه. في أوقات ربنا بيبعد عنك حاجات كنت شايفها نعمة، بس لو كنت شفت اللي وراها كنت قلت الحمد لله إنها بعدت. يمكن وجع النهاردة هو اللي بيحميك من وجع أكبر بكرة. بس المشكلة إننا مش بنشوف الصورة الكاملة. إحنا شايفين تفصيلة صغيرة وعايزين نفهم كل حاجة منها، لكن ربنا شايف اللوحة كلها، شايف طريقك من أول لحظة اتولدت فيها لحد آخر نفس هتاخده. فلما تتعب ما تقولش ليه أنا، قول: أكيد في حكمة، حتى لو أنا مش شايفها دلوقتي. تخيل لو كل مرة اتوجعت فيها كنت بتقرب من ربنا خطوة، كل مرة وقعت كنت بتتعلم حاجة جديدة عن نفسك، كان حالك هيبقى عامل إزاي دلوقتي؟ أوقات ربنا بيسيبك تتكعبل علشان تبطل تعتمد على نفسك وتبدأ تعتمد عليه. بيكسر حاجات جوانا كنا فاكرينها سند، علشان نعرف إن السند الحقيقي مش في البشر، السند في السجود وفي كلمة يا رب. كل دمعة نزلت ربنا شايفها، وكل تنهيدة قلتها في نص الليل ربنا سمعها، وكل تعب حسيته هو مكتوب عنده. فما تخافش من الوجع، هو مش نهاية، ده بداية فصل جديد
يمكن يكون أجمل فصل في حياتك لو قربت من ربنا فيه. عارف لما تيجي في يوم كده وتحس إنك خلاص، إنك وصلت للنقطة اللي مش قادر بعدها تعمل أي حاجة، كل حاجة حواليك بقت تقيلة، حتى الكلام بقى مجهود. تحس إنك بتسأل نفسك: هو أنا ليه بتعب كده؟ ليه دايما حاسس إن الدنيا ضدي؟ هو ربنا زعلان مني؟ ولا أنا اللي عملت حاجة غلط؟ بص، أول حاجة لازم تعرفها: التعب مش دايما عقاب. التعب ساعات بيكون تطهير مش عقاب. ربنا ممكن يمرنك بالألم علشان ينظف قلبك من الحاجات اللي بتأيدك. النبي صلى الله عليه وسلم أكتر واحد ربنا بيحبه تعب واتظلم واتسخر منه واتطرد من بلده واتأذى من الناس اللي كان بيحبهم، ومع كده كان دايما يقول: إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي. يعني يا رب، طالما أنت راضي عني خلاص أنا تمام. شفت الجمال؟ هو ده المعنى اللي ممكن يغير حياتك كلها، إنك تفهم إن الألم مش دايما ضدك. الألم ممكن يكون في صفك، بيشكلك من جديد وبيقويك أكتر من اللي كنت عليه. في أوقات ربنا بيبعد عنك حاجات كنت شايفها نعمة، بس لو كنت شفت اللي وراها كنت قلت الحمد لله إنها بعدت. يمكن وجع النهاردة هو اللي بيحميك من وجع أكبر بكرة. بس المشكلة إننا مش بنشوف الصورة الكاملة. إحنا شايفين تفصيلة صغيرة وعايزين نفهم كل حاجة منها، لكن ربنا شايف اللوحة كلها، شايف طريقك من أول لحظة اتولدت فيها لحد آخر نفس هتاخده. فلما تتعب ما تقولش ليه أنا، قول أكيد في حكمة، حتى لو أنا مش شايفها دلوقتي. تخيل لو كل مرة اتوجعت فيها كنت بتقرب من ربنا خطوة، كل مرة وقعت كنت بتتعلم حاجة جديدة عن نفسك، كان حالك هيبقى عامل إزاي دلوقتي؟ أوقات ربنا بيسيبك تتكعبل علشان تبطل تعتمد على نفسك وتبدأ تعتمد عليه. بيكسر حاجات جوانا كنا فاكرينها سند، علشان نعرف إن السند الحقيقي مش في البشر، السند في السجود وفي كلمة يا رب. كل دمعة نزلت ربنا شايفها، وكل تنهيدة قلتها في نص الليل ربنا سمعها، وكل تعب حسيته هو مكتوب عنده. فما تخافش من الوجع، هو مش نهاية، ده بداية فصل جديد يمكن يكون أجمل فصل في حياتك لو قربت من ربنا فيه. في نوع وجع كده محدش بيقدر يشرحه، مش وجع جسمه ولا حتى وجع من الناس، هو وجع جوه القلب، وجع الروح. تحس إنك بتضحك قدام الناس، بس أول ما ترجع لنفسك تسكت لإنك مش لاقي كلام. كل حاجة جواك بقت هادية زيادة عن اللزوم. بس الهدوء ده مش راحة، الهدوء ده تعب، مكبوت. تحس إنك مليان، مش مليان فرح، لأ، مليان أفكار، ذكريات، خوف، وحاجات نفسك ترميها من جواك ومش قادر. يمكن اتوجعت من ناس كنت شايف فيهم أمان، يمكن اديت بصدق واتخدعت، يمكن خسرت حد كنت شايفه كل الدنيا ومعرفتش ترجع زي الأول بعدها. بس صدقني، كل ده مش نهاية الحكاية، ده جزء من خطة ربنا علشان يخلي قلبك أنضف. ربنا ساعات يسمح بحاجة توجعك، مش علشان يكسرك، لكن علشان ينظف جواك من التعلق اللي بيأذيك. عارف لما طفل يمسك حاجة سخنة وهو مش فاهم إنها توجعه، بيسيبها لما يتلسع علشان يتعلم. وإحنا كده برضه، في حاجات لازم توجعنا علشان نفهم، علشان نتربى روحياً، علشان نكبر بصدق. الوجع مش دايم، بس أثره ممكن يكون أجمل حاجة حصلت لك لو قررت تتعلم منه مش تهرب منه. خد بالك من حاجة مهمة، مش كل اللي تعبك كان شر. في تعب بيبنيك، وفي تعب
بينقيك. ربنا قال في القرآن: فعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. يعني ممكن تكره اللي حصل وتعيط وتنهار وتقول ليه يا رب؟ بس بعد فترة لما تبص ورا هتكتشف إن ده كان السبب إنك تتغير وتعرف قيمتك وتعرف ربك أكتر. وجع القلب بيعلمك حاجات محدش غيره بيعلمها. بيعلمك إن مش كل الناس تستحق وجودك، وإن مش كل باب يتقفل لازم تفتحه تاني. بيعلمك إن الراحة مش في العلاقات ولا في القبول من الناس. الراحة في رضا ربنا، وفي سكينة جواه قلبك محدش يقدر ياخدها منك. ولما تيجي ليلة كده وتحس إن قلبك تايه ومخنوق، اقعد مع نفسك واقفل النور واهمس كده بهدوء: يا رب أنا موجوع، بس واثق إنك شايفني. اللحظة دي لو صدقت فيها هتحس براحة غريبة، مش علشان الوجع راح، لكن علشان قلبك سلم اللي مش قادر عليه للي يقدر على كل حاجة. ساعتها هتفهم إن وجع الروح مش نقمة، ده دعوة خفيفة من ربنا بيقولك فيها: ارجع لي. التعب مش نهاية، هو اختبار. والاختبار الحقيقي مش إنك تتفادى الوجع، لكن إنك تعرف تتعامل معاه بحكمة وإيمان. بص يا صاحبي، أول حاجة لازم تفهمها إن الوجع مش دايم، بس رد فعلك عليه هو اللي ممكن يسيب علامة فيك. في ناس الألم كسرهم، وفي ناس الألم غيرهم وخلاهم أقوى. والفرق بينهم إن واحد قرر يقاوم وربنا في ظهره، والتاني استسلم واعتقد إن مفيش أمل. أوقات كتير لما نتعب نهرب بالنوم، بالأكل، بالسوشيال ميديا، بالكلام مع الناس، لكن كل ده مؤقت. الراحة الحقيقية مش في الهروب، الراحة في القبول. اقبل إنك موجوع، اقبل إنك مش دايما قوي، اقبل إنك محتاج ربنا أكتر من نفسك. القبول مش ضعف، القبول بداية الشفاء. خد بالك من حاجة مهمة، انت مش محتاج تبقى بطل طول الوقت. مش لازم تمثل إنك تمام ولا لازم تثبت إنك صامد. يكفي إنك بتكافح وبتحاول وبتقوم كل مرة تقع فيها. ربنا ما طلبش منك تكون مثالي، طلب تكون صادق. قال تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. يعني لو حاولت بس هتلاقي ربنا بيهديك، بيمسك ايدك خطوة بخطوة حتى لو انت تايه. وصدقني، في فرق كبير بين اللي بيتكلم عن الصبر واللي عاشه. اللي عاشه بيبقى فاهم معنى كلمة أنا سلمت أمري لربنا. مش استسلام، لا، دي قمة الإيمان. خليك عارف إن الألم مش دايم، بس هو اللي بيعرفك على نفسك وعلى ربك. مفيش راحة من غير تعب، ومفيش شفاء من غير وجع. لو جواك حزن، خده وحطه في دعوة. قول: يا رب الوجع ده مش مفهوم بالنسبة لي، بس واثق إنك هتطلع منه خير. جرب تعمل كده كل ليلة قبل ما تنام. قولها وانت مغمض عينك: أنا مش لوحدي، ربنا معايا. وصدقني مع الوقت قلبك هيطمن. وفي حاجة مهمة قوي، خد بالك من اللي بيدخل لجواك. يعني ما تسمعش كل كلام، وما تقراش كل حاجة، وما تقارنش نفسك بحد. في حاجات صغيرة ممكن تسرق منك سلامك وانت مش واخد بالك. ابدأ يومك بحاجة بسيطة: ابتسامة، ذكر، دعاء، حتى فنجان قهوة على هدوء. الحاجات الصغيرة دي بتغير طاقة اليوم كله. افتكر دايما ان ربنا شايف وسامع وعارف كل حاجة بتفكر فيها، حتى اللي مش قادر تعبر عنه. وهو وحده اللي بيطبطب على القلوب بطريقة ولا حد في الدنيا يعرف يعملها. الألم مش عدوك، الألم رسول بيقولك: ارجع لنفسك، ارجع لربك. فبدل ما تسأل ليه ده بيحصل لي،
اسأل: يا رب أنا المفروض أتعلم إيه من ده؟ ولما تفهم هتكتشف إن كل وجع كانت خطوة بتقربك من الشفاء. خد نفس عميق وغمض عينك للحظة. فكر في كل حاجة عدت عليك مؤخراً، كل وجع، كل خذلان، كل دمعة نزلت وانت ساكت. شايف؟ رغم كل ده لسه هنا، لسه قادر تسمع، ولسه بتحاول. وده لوحده كفاية إنك تقول الحمد لله. يمكن لسه مش فاهم الحكمة، يمكن لسه الوجع موجود، بس صدقني ربنا بيشتغل في الخفاء وبيجهز لك لحظة هدوء هتعرف فيها إن كل حاجة كانت لحكمة. افتكر دايماً إن اللي خلق التعب خلق معاه الشفاء، واللي كتب الألم كتب كمان الفرج. بس الفرج بيجي وقت ما قلبك يسلم بصدق. قولها دلوقتي من جواك: يا رب، أنا مش ههرب من التعب تاني، أنا هسيبه يعلمني، وأنا واثق إنك معايا. كل مرة تقول يا رب بصدق، في حاجة بتتغير جواك حتى لو مش حاسس. كل مرة تفتكر إنك مش لوحدك، قلبك بياخد جرعة سلام جديدة. فما تستعجلش، الراحة جاية بس في وقتها. واوعى تفتكر إنك ضعيف، لأ، أنت قوي جدا، لأنك مكمل رغم كل اللي حصل. كان معاكم من بودكاست شفاء النفس. خلي قلبك دايما قريب من اللي خلقه، وسيب التعب يكون طريقك للسلام، مش نهايتك.